شنو الصداقة، شنو الحب؟ لا، الحب غير. الحب الحب غير. يأرقك الحب يعني؟ تعب. كل شيء طوى بنانك انت. يموتك الحب، شنو يرهقك؟ شنو يموتك؟ يعني انت الان في حاله حب؟ دمك ياخذه. انت في حاله حب الان؟ يعني طبعا. واحدة ولا اكثر؟ لا، وحده. واحدة؟ انا رجل احب وحده. واحدة بس. انا ما يسعدني اكون مع احد. وهي تعرف الان؟ إيه طبعا. غني لها، ممكن تغني لها، اسمع شيء منك، اغنية معينة هي انت لما تحب انسانه لازم تحترمها. okay، تحترم غني لها مشاعرها. أغنية. تقبل انت من تحب انسانه تحب عليك واحد؟ لا طبعا، بس انا اقول لك غني لها اغنية ممكن. حين يكون حب كبيرا والمحبوبة قمرا، لن يتحول هذا الحب لدمعة حزن يذرفها الحرمان.